right click clone. نمحي اللي جوا segments، نشيل كل ال segments، نعمل له من فوق ناقص 20. الاثنين material مثل اللي قبل، stone مثل اللي قبل، UVW map box. هلا من ورا rectangle. نفس الطريقة طبعا للكل. هلا هيدي اخر ميلة، بلشنا غلط، delete. افضل نطفي الاوتوكاد الخطوط. لكان outline 3 سنتي مثل قبل، extrude ناقص 32، right click clone copy spline، اعمل delete. ال white مع ال white بكبرها. برجع بعمل delete لل spline اللي هون. بما انه هيدا باب يعني من تحت ما حيكون عنده كادر. هلا ناقص 20 مثل بقية الكادرات. ال blue مع ال blue، ال blue مع ال blue. بعلم على اثنين. ال blue مع ال blue، يلا. هيك حاطين هاي هاي. نفس الشي UVW map للكل. okay، هلا رسمت شو بيقولوا عنه شعيري والكادر، outside كادر و inside كادر لكل شباك ولكل باب ما عدا ال entrance، لانه هيدا كله خشب حيكون. طيب هلا برسم الشبابيك. الشبابيك windows، حنقي projected انا. okay، للزاوية للزاوية depth، برجع بطلع بال height. بعدل الشباك، اول شي عرضه 10 سنتي maximum كل شباك، 5 5 1 0.53. عدلت move، بعمل له move لورا. بما انه نفس الشباك حارجع اعمل له copy على الكل. قبل ما اعمل له copy حلبسه material. اول material بعملها، architecture، حتى ما ضلني احط architecture كل مرة، حاعمل لها copy لهي ال architecture على كل. اول شي حاعمل لها copy على كل ال materials الباقية، تمام. كل مرة جيبها هيك نرتاح من قصة ال material انه خلص كلهم architecture. okay طيب هلا هيدي بدي اياها اول شي هيدي بدي اياها white، او لا خليني yes خليها white بس glossy. طيب glossy white يعني بدها تكون بلاستيك. هذا ال color هون ابيض. خلصت. تاني وحدة بدي اياها glass. okay glass يعني بال options هون glass clear. okay بعدل ال color مثل ما بدي لهالازاز. ال option الثالث اللي هو ال window، material لل window. هاي window cup بدل architectural بنختار multi sub object، discard new material، old material sorry، discard set number 3. تمام. هلا بتسحب اول material بتحطها فوق instance، بتسحبها بتحطها تحت كمان instance، بتسحب ال material ال glass بتحطها تالت وحدة تحت. okay هول الاثنين اللي فوق بتعتبرهم الومنيوم، اللي تحت اكيد ازاز. صار عندك هيدي material window، كابس انت على ال window apply، ماشي الحال. بتحب تفتحه لهال window بتفتحه، ما بتحب تفتحه بتخليه مسكر. هلا نعمل لها copy، اكيد كبسنا ال lock تحت using the space لان هي shortcut لل lock. copy، ما بدي instance، بركي بدي افتح واحد، ما بدي كلهم يفتحوا مع بعض. فوق بكمش ال Z، بعدين بعمل shift طلوع. تمام خلصت هودي. طيب هلا هيدا ال window حنقي غير window sliding. okay 10 5 5 1 0.53. تمام هيدا هيك حقول له لا شل الها، ما بدي اياه hung، نظام امريكاني نظام اوروبي عادي. بس عمل له move عمل معروف على راس الشعيري لورا. هلا material، هاي ال material كبس عليها، خلصنا. طيب pivoted، نفس الشي خدي عم نعدلهم كل مرة. ليش نقينا pivoted؟ okay vertical rotation بيفتح هيك. okay anyway خليه مسكر، ما بدنا اياه يفتح. هلا هون نرجع نعمل projected مرة تانية. طبعا لاني راسم قبل projected بس هعدل هيدا. okay هلا هون هات لنجرب نوع جديد. a winging. Panels. Okay. هلا بنفتح ال window، فرجيكم بس كيف يفتح. خلاص. هذا انرسم غلط، خلينا نعيده. يلا هلا صرنا خلصين. copy ايه، وهول windows بيكونوا بكل ال project. خلصوا save. نرجع المرة الجاية بركي بنعمل سطح البيت كله سوا.